السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا سيدتي ومولاتي يا فاطمة الزهراء، السلام على الحسن والحسين، السلام على التسعة المعصومين من ذرية الحسين، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته، السلام على شهدائنا الذين عبدوا درب الحرية بالدماء الطاهرة. كم على جرحك صلى السيف يا أرض أوال، كم على جرحك صلى السيف يا أرض أوال، فتوضأت من الفيض بأسرار الجلال، ونزفت في سجود الحب أسرار الوصال. شهداء شاهد العشق لتربي والولاء، طلقوا الموت هياما عبروا نحو الحياة، ذاك بالدهس تسامى، ذاك أرض الطلقات، وهنا من عذب السجان عزما وثبات، العشيري تسامى مذ تحنى بالدماء. كلما يقتم أفق الأرض أسرجنا شهيد، وإذا ما ضمئ الترب سقيناه الوريد، وإذا ما اتشح الفجر بليل من جديد، تتوالى قافلات النور من دون انتهاء، تتوالى قافلات النور من دون انتهاء. الدماء يا يم عنوان النصر، والشهادة أغلى تاج بهالعمر، والشمس ما تشرق بنور وضية لولا نار اللي بصدرها تستعر. يمك اليوم احنا هنودع شهيد للجنان، نزفه مو يم القبر. والله يا يمه، والله يا يمه، يهب فوج على فوج من شهيد على ترب أرضي يخر. يمك اليوم الأرض تحضن شهيد من يخر ساجد إلى الباري شكر، تاخذه بوسط الصدر تحن عليه، تروي من دم جذرها ومتنفجر. يمه هذا الشعب، يمه هذا الشعب ما يخاف الممات، لابس الأكفان ويمشي على الجمر. واسأل الورد اللي في كف الشباب، واسأل الدبابة عن عار الصدر. شفتي يا يمه مثل هذا الصمود، شفتي في عمرش مثل هاي الصبر، شفتي يا يمه مثل هاي الشباب صدر عاري يهزم رصاص الغدر. والله يا يمه بعد كل هالجراح والجيوش جيشوها بكل كتر، شعبي صامد يمه وبكل الجهات، صرخة التكبير لا ما ننكسر، صوت منصورين يدوب كل مكان، صوت منصورين يدوب كل مكان، يعلن إن الشعب ثابت ما يفر. يمه وش عندش وصية بالختام، أنا خلصت الكلام وأنتظر. دارت عيون أمي ما حجيت كلام، دارت عيون أمي ما حجيت كلام، وأنا كنت أقرب دمع حل من همر. دارت عيون أمي ما حجيت كلام، وأنا صرت أقرب دمع حل من همر. لو تعيش بلادي عمر على الجراح، لو تعيش بلادي عمر على الجراح، في النهاية الشعب لازم ينتصر، في النهاية الشعب لازم ينتصر. وارتدى ثوب السماء للكفن، فتسامى فوق بطش الزمن، حاملا وردا، حاملا وردة حب هزمت كل حقد كل غي عفني. شده حب لترب فأبى أن يعيش الذل رغم المحن. شاهد الليل يعض النور في أفق أرض للعدا لم تهني، فأبى إلا بأن يشعلها، فارتدى الضوء بثوب الكفن. حينما
أسرج مشكات الهدى بدم من هامة لم تنحني، لون الأفق ضياء حينما قالها نفسي فداء الوطن. هذه الأرض فصونوا أرضكم لا تروها بماء الفتن، واحملوا الحق سلاحا واتبعوا من سعى لله، لا لم يجبني، إنه النصر مع الحق يدا بيد. قالت جميع السنن لا يكون النصر في درب الهوى، لا تشق البحر غير السفن. انتصرنا شهداء في الثرى، انتصرنا شهداء في الثرى، برضا الله بنصر بيني، برضا الله بنصر بيني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأفلح من يصلي على محمد وآل محمد.